البنات، مرحبا بكم في القناة ديالي Fleur d'hiver. فيديو جديدة هاد النهار غتكون على un haul درتو عند le site Makeup Revolution ديال لندن، ماشي ديال المغرب، ديال لندن. وقبل ما نوريكم les produits اللي خديت، كنشكر بزاف من هذا المنبر Betty Beauty، حيت بلا بها ما كنتش غندوز هاد la commande، حيت شفت في la page ديالها كانت لونسات واحد بارطاجات une offre كانوا دايرينها لهذا Makeup Revolution ديال لندن، وانا ما صحابنيش راه كيديروا la livraison à l'international. donc grâce à elle انا دوزت هاد la commande واستفدت من واحد العروض زوينين بزاف اللي غادي تشوفوهم معايا دابا. donc الا دازت من هاد la vidéo، انا كنشكرها بزاف vraiment. هذيك la youtubeuse كدوز لنا des bons plans، ديما كتبارطاجي حويجات زوينين وهذا. donc merci merci وكنحييك من هذا المنبر. alors les filles، دوزت واحد la commande، كانوا دايرين une offre انك الا وصلتي ل 25 pound ديالهم كيعطيوك 10 ديال les produits gratuits. donc هادشي اللي درت، donc شريت des produits، وصلت ل 25 وعطاوني 10 ديال les produits gratuits. زعما les filles، قبل ما نبدا، عمري ما شفت شي marque زعما assez généreuse بحال Makeup Revolution. غادي تشوفوا معايا دابا. alors نبداو. ال produit الاول اللي خديت هو هاد la palette هادي اللي هي Iconic 3، وكما كتشوفوا هي راها la dupe ديال la palette Naked 3 ديال Urban Decay. alors la palette البنات غزاله بزاف، حمقاتني. وفاش قلبت في الانترنت لقيت بلي راه les mêmes couleurs اللي كاينين هنا كاينين في la Naked، وكاين des filles، des blogueuses وهذا، اللي قالوا بلي ان هذه راها même mieux من الاخرى، واخا الاخرى زعما packaging soigné وهذا، ولكن هذه زعما niveau quantité تاع le fard à paupières كثير، pigmentation حتى هي. مثلا هذا، انا اللون حمقني بزاف. كاين مثلا هذا ال gold، هذا حتى هو واعر. كاين هذا les mat مثلا حتى هذا، donc parce que فيها des couleurs mat و des couleurs irisées. alors هذه اللي فيها هاد la palette غزاله بزاف و ça vaut le coup vraiment يعني. après خديت une autre palette من حتى هي من نفس هاد la gamme اللي دايرين، وهذه سميتها Hot Smoked. donc les couleurs اللي فيها كما كتشوفوا جايين ديال smoky eyes، donc فيها du violet، du bleu، du noir وهذا. donc la pigmentation ما نحتاج زعما نهضر لكم اكثر، donc حاضره ناظره كما كتقول Betty Beauty. donc تقدري ديري بها بزاف ديال les looks وهذا. وحتى هي كنظن راها c'est une dupe ديال واحد la palette سميتها Smoked ديال Naked ولا ديال Urban Decay، ولكن ماشي هاد التالية Naked Smoked. كان Smoked وفيها des carreaux، وكانوا des filles، des blogueuses دايرين des comparaisons، donc les mêmes couleurs اللي كاينين هنا كاينين حتى في هذيك la palette. alors هادي حسن، donc حسن ما تشري une palette ب 50 اورو ولا ما عرفت شحال. après معليش خلطت راسي ب les fards à paupières. donc خديت هاد la palette هادي ديال les blushs، كانت عجباني بزاف، كنت شفتها قبل في des vidéos هذا وكنت باغا ناخذها. donc هادو فيهم شي ثلاثة ديال les types. انا خديت كي سميتها Sugar and Spice. donc هادو هما les couleurs اللي فيها، غنوريها لكم. alors كتجي بحال هكا، packaging ديالهم noir، donc Revolution هذا فيها un grand miroir بحال هكا كما كتشوفوا. واحد هذه دايرينها باش تبروتيجي les fards à joues، وهي دايرة بحال هكا la palette. donc هذا highlighter، هذا fard à joues لي un peu irisé، هادو sont des fards à joues لي mat، هذا c'est un بحال bronzer هكا، هذا ce sont des fards à joues لي orange rose، كاين بحال لي مايل شوية le rouge. donc عجبتني بزاف، يعني هاد la palette عندك كلشي، ما تحتاجيش تفكري انك تاخدي des fards à joues après. donc انا عجبتني بزاف هاد la palette. après mon coup de cœur هي هادي، قلبتها من جيت نردها في هذا، donc غادي تشوفوها مزيان. هذه la dupe ديال la chocolate bar ديال Too Faced، انما هذه سميتها I Heart Chocolate، la gamme ديالهم ديال I Heart Makeup. شوفوا البنات ال packaging كي داير ناري. donc هاد la palette غزاله، donc غير ال packaging ديالها غير هكا تفرجي فيها راه زعما suffisant. mais les fards à paupières غادي في اللي فيها هما راه identiques ديال Too Faced حتى هي. قلبت انترنت مزيان قبل ما ناخذ. وهذا المراية ديما كتجي un grand miroir بحال هكا، un grand، ماشي une grande، un grand miroir. هنا كانوا هاد الورقة فيها السماوات ديال les fards، وهادو هما les fards البنات. حتى هي فيها des irisés et des mats، فيها une base هنايا اللي ديريها قبل fard à paupières، وهنا un highlighter، وفيها des couleurs، هاد le rose mat، هاد le بحال بوردو، بحال mauve، un bleu، فيها des couleurs نتاع le chocolat. donc شنو نقول لكم البنات، زعما. الفقصه ديال المواقع المغربيه. هنا زعما ça vaut vraiment le coup، اللهم نكومونديو من برا ولا نستنى. Donc هادو ce qui concerne les palettes اللي خديت. Après خديت un pinceau estompeur اللي كيجي بحال هكا. كان خاصني un pinceau estompeur اللي يكون شوية fluffy، donc خديت هذا. كنخرجو هذا، donc voilà les filles، donc جاي طويل بحال هكا. راه déjà فيه شوية ال fard à paupières كنت استعملته قبيله. Donc جاي طويل في الشدة ديالو، زوينة فاش كتكوني تستعمليه، donc ça facilite هذا ملي كتكوني تميلونجي les fards. وجاي بحال هكا dense، donc غزال بزاف هاد le pinceau. مازال ان شاء الله غناخذ d'autres pinceaux من عندهم، كنتسنى غير تكون شي offre. Après اخر حاجة خديتها هي هاد la base ديال le fard à paupières. مازال ما جربتهاش كاع، كنعتذر على التقرقيب. Donc جاية بحال هكا، حتى هي ديال la gamme I Heart Makeup. هاد la gamme اللي عندهم زوينة بزاف، هاد I Heart Makeup. مازال ان شاء الله ناخذ منها d'autres trucs. Donc هادشي ce qui concerne ma commande، هادو الحوايج اللي شريت. دابا نفوتو الحاجة اللي كتسبب السكتات القلبية اللي هي les cadeaux. Donc ils m'ont envoyé 10 ديال les produits اللي فيه 10 ديال les produits gratuits. عمري ما شفت شي marque généreuse بحال هاد Makeup Revolution. Produit الاول ال cadeau اللي فيه اكرر ال cadeau، عطاوني هاد la palette هادي سميتها I Heart Makeup اللي هي I Heart Skin، I Heart Scene. Donc هادو هما les couleurs اللي فيها من هنا كيبانو. انا نوريكم la palette directement. Donc كتجي بحال هكا، packaging غزيول فيها هاد le cœur هذا، حتى هي فيها واحد المراية كبيرة بحال هكا. Donc انا غندير هاد، فيها ورقة فيها les fards à paupières، فيها السماوات ديال les fards à paupières، و les fards هما هادو. Voilà، حتى هي فيها un highlighter، فيها une base، وفيها les couleurs اللي شوية flashy وهذا، ولكن فيها des couleurs اخرين زوينين. Donc البنات من بعد غادي نبقى ندير لكم des vidéos spéciales ديال chaque palette، ندير لكم les swatchs et tout، ولكن نشوفوا معايا البنات. هذه cadeau les filles gratuitement، معاها هاد le pinceau هذا اللي حتى واحد ما كيستعملو. هذا pour le premier cadeau. Pour le deuxième cadeau، une autre palette، oui، une autre palette cadeau سميتها Go to the City، حتى هي من la gamme I Heart Makeup. Par contre هذه ما فيهاش المرايه، فيها un highlighter هنا، فيها deux fards à joues، واحد corail هكا واحد rose، وفيها des fards à paupières les irisés واللي هذا. نوريكم مثلا هاد ال gris، هاد ال vert هذا، هاد le bleu. Donc فيها des fards زوينين حتى هي. هادي cadeau. شوفوا la taille ديال la palette البنات، انا راه vraiment جاني بكا فاش وصلتني هادي. عطاوني aussi deux fards à joues les liquides، واحد هذا ديالو سميتو رشمي، جاي un fard à joues بحال orange شويه. غنوريكم كي داير البنات. جاي واو، كنعتذر البنات سمحوا لي. Donc جاي بحال هكا، جاي liquide، كديري قطيره وكتبقاي دوريها في تيما وكتعطيك واحد في tes joues، كتعطيك واحد l'effet زوين. وعطاوني هذه ال rose، هذا la référence ديالو Pink Dew. Donc دايرة بحال هكا، هي rose. ما تخلعوش البنات، هادو ال pigmentation ديالهم خفيفة بزاف، كيعطيك داك l'effet bonne mine وهذا ديال le matin. Donc غزالين. Après عطاوني جوج ديال les eye dust، هادوك les fards à paupières اللي جايين بودغ وجايين très irisés. Donc عطاوني هذا rose سميتو Pure، لا هادو la gamme Pure Pigment، ولكن la référence ديالو Angélique، جاي rose. وعطاوني هذا اللي جاي بحال النحاس ولا عرفت شنو، donc سميتو Agonis. Donc هكا جايين بجوج بيهم des cadeaux. Aussi deux autres cadeaux اللي هما deux fards à paupières. عطاوني من هاد la gamme هادي les mono fards à paupières. عطاوني هاد le fard à paupières اللي داير بحال هكا، une sorte de marron clair، وهذا la référence ديالو Make It Happen. وعطاوني هاد le fard à paupières هذا جاي une sorte de bleu اللي فيه شوية ديال ال gris، وهذا زعما mono fard à paupières. وشوفوا قداش يعني راه هذا la référence ديالو Envy. عطاوني عاوتاني، مازال ما ساليت les cadeaux البنات، عطاوني deux rouges à lèvres، les rouges من جهة rouge à lèvres وجهه gloss. عطاوني هذا اللي انا normalement les couleurs nude ما كيعجبونيش، ولكن ما كيجيوش معايا، ولكن فاش عطاوني هذا وجربته جا معايا وحمقني هذا ديالو. ندير لكم un petit swatch تشوفوا la couleur زوينة mate. ومعاه لتحت un gloss اللي في نفس la couleur. والبنات انا ال gloss درتو بوحدو واحد النهار، كيعطي واحد l'effet زوين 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 les lèvres. اللي ما كتحملش les gloss غتولي تحمل les gloss بسبب هذا، عرفتو واعر. وعطاوني un autre من نفس la gamme اللي هو pink بحال هكا، هذا la référence ديالو It's My Life، وهاد ال rose Life is what you make it. Donc حتى les noms ديالهم فان. وهذا عطاوني هذا c'est une sorte de rose flashy بحال هكا، ندير لكم ال swatch ديالو شوفوا. كيجي بحال هكا، bien sûr ما حد كي كتزيدي ما حد la pigmentation كتزيد تنصح. ومعاه هذا le gloss ديالو بحال هكا. درت لكمش ال swatch تاع ال gloss الاخر، ها ندير لكم ال swatch نتاع هاد le gloss هذا. Voilà. Alors البنات انا انبهرت vraiment بهاد la gamme هادي، بهاد la marque هادي كامله. اكيد غنولي ناخذ عليهم مرة اخرى. Marque très généreuse كما قلت لكم، كيبغيو les clients ديالهم. صراحة خص les marques الاخرين يتعلموا منهم، وخاصة في المغرب. كنتمنى Makeup Revolution ديال المغرب حتى هما يتعلموا من Makeup Revolution ديال لندن، يدخلونا les produits نبقاو نكومونديو directement في المغرب. البنات les frais ديال livraison خلصت 7 pound اللي هي تقريبا 100 درهم ديالنا، حيت 1 pound هي 15 درهم. وفي ال total كاع هاد la commande كاملة تقامت لي بشي 300 درهم ولا 400 هكا، 391 اللي هي 400 درهم. Alors j'étais très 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 satisfaite من هاد l'achat. غادي نعاود نشري من عندهم. حاجة اخرى قبل ما نساليو la vidéo البنات، les produits وصلوني حتى للدار، جابهم لي les facteurs في واحد l'emballage هذا ديال واحد البلاستيك مكتوبة فيه Makeup Revolution، وكانوا كلشي les palettes وهذا مخشيين في des papiers bulles. كان papier bulle بزاف، ما وصلتني حتى شي حاجة مهرسه، كلشي وصل في un bon état حتى للدار، من l'Angleterre حتى للدار. زعما on est des princesses مع هاد la gamme، مع هاد la marque. Alors البنات الا كان عندكم شي سؤال اخر ولا شي حاجة اخرى ما وضحتهاش، كومونتيو لتحت، مرحبا باي تساؤل ديالكم كما كان. وشكرا بزاف الا بقيتو حتى la fin ديال la vidéo.